والله طول في السيارة. هذا يجي انت لين انت واقف. هو يركب سيارة. قدم. ايوه هو السيارة. هذا لا لا بس دحين هو يجي. مع السيارة صح؟ هو رأس السيارة. هو يجي هذا يلعن ابوك. واپس पर गाड़ी उस नाई ने दुकान आके खरीदी. شوف هذا كم هو سيارة هنا في وقف. هذا وقت كم هو في كاميرا هنا برضو موجود. هذه سيارته. ايوه هذا وقت. شوف هو نفر يجي. هلا والله. في وقت. والله ما ادري. احنا عرفنا سيارته الحين. ايه الظاهر. شوف هذا وقت في كاميرا هنا هذا موجود. سيارة هنا السيارة. سيارة هذا يجي هنا سيارة. في يجي سيارة. هذا هذا سيارة. اسود. هذا حقه هو. هذا سيارة حق هو. वो मौजूद है ना सारा. هذا سيارة. ايوه هنا يجي هنا. علي يقول انا في المحطة كاميرات واضحة. هنا في برضو كاميرا هنا. هو اللي راكب ولا انت بس ما قد نزلت؟ هو اللي راكب. والله طول. ايوه. وكيف يجي هو؟ خلينا نشوف اللي يجي. هو اللي راكب ولا انت بس ما قد نزلت؟ هو اللي راكب. والله طول. ايوه. وكيف يجي هو؟ خلينا نشوف اللي يجي. अगर आपने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मज़ीद न्यूज़ अपडेट्स एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहें.